يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم على حبيبك يا مولاي صل. الغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. من حمده يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله يرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين. إنما يستجيب الذين يسمعون. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ضراء لعلهم يتضرعون فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. عليهم ولا الضالين.
آياتكم قوم يسرفون قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ومن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وهو أسرع الحاسبين. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفيا لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعث عليكم فتوفاكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. إياك لعلهم يتقون وذل الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم دينهم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا يدعو يأتنا. قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. والذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا بها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ. وكذلك الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر